المهم السلام عليكم اخوتي، كي داير لكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي ندير واحد النشاط فين هنايا فارونا لداخل. المهم غادي نتحط فلوري دابا، اللي بغى يجي يجي، مرحبا به، يجي عندنا الرافينا، راه كاين الطاجين. وهذا النشاط هذا غادي يكون انا حمزة مع الدراري الكبيبات وباب بحر. مرحبا بكم. انا خاي المحفظة فيها الحوايج. المهم اليوم ثاني الرجاء معنا عامل نظافة يورينا كيفاش ننظفوا، فين ننظفوا الجهة الداخلية. المهم نتوما تبعونا وخليكم معنا. يلا خوتي تبارك الله عليكم، ومن هنا كنحييكم عاوتاني مرة اخرى، تبارك الله عليكم. حنا فين؟ حنا هذه كما قلت لكم ديك النهار الدار الغرباوي. المهم اخوتي هذا راه النهار الثاني في البلاصة هذه، غادي نقوموا بالتنظيف ديالها كما كتشوفوا. المهم هادشي هذا راك طلعوا البحر ما كرميوه، كنا شوف بحال دابا الجبل هذا ولا بحال مثلا هذا الناس كرميوه، هادشي هذا الناس كرميوه، ولكن هذا كيخرجوا البحر، هذا نحاولوا نرجعوه للبحر، نعزلوه نرجعوه للبحر. ولكن الكواغط وداك الشيء غادي نجمعوهم في الخناشي ونديهم شي اقرب طر ونرميهم. المهم بالنسبة للبلاصه التحتانيه راه كنا نظفناها، البلاصة التحتانيه هذيك اللي نظفناها هي طاحت الشتا ولات فرغات. المهم حنا غادي نحاولوا نكملوها كاملة. هذيك اللي نظفناها هذيك النهار ها كيفاش خرجت، شي بقات الرملة تما، هذيك الرملة غادي ندفعوها على الماء، خرجت هايده، شي خرجت في الحالة، في هذه الحالة هذه كتخرج نقية. المهم غادي نشطبوها كاملة. خير. والشباب ها هما، كاين الدراري هنايا، كاين الدراري الكبيبات بحار، وكاين واحد الدري معنا ياسر من الغديره، وكاين انا من القشله، كاين انا حسبوني عليها جوج قشله بحار عريسي مغربي، ها هي المغرب. تبارك الله عليكم. المغايس هذا. المغايس هذا. الله الله الله. الدراري متاعبين هذا غادي يقولوا. تبارك الله على الناس العرايس، فيفا الناس العرايس فاك. واش اجي هنا، اجي هنا. جر هذا. صور. ها؟ شوف هاد الحركة هايدة، شوفها كتريني بيبا خاي سيمو. نظافة خا حمزة. نظافة بيبا خاي. خاطر الناس النظافة. خدامين في الشركة. وجاي يعاوننا. واش يا خاي خويا خدام في الشركة هذه، المهم هذه الخدمة هذه خارجه على الشركة، فهمتيني؟ حنا جايين. المهم انا كنتمنى شي نهار نخدم مع الشركة، واخا نهار واحد نجرب الخدمة، حيت ياسين صاحبي وكيعاود لي هي خدمة واعرة ومهنه شريفه، وتبارك الله عليكم. حنا كنشكروا هاد الخانة هذا اللي كبر الساعد معانا، كنشكروا هاد الكويبات اخويا ونتعاونوا معاهم في هاد الشيء هذا. Viva العمو. مرحبا والدي. مرحبا والدي. هادشي هذا راه كنديروه مع بعضياتنا، حنا راه الشباب ديال هاد الحاوله هادي كتجينا النفس عليه. المهم هو هنا راه اكثر السرير بعد هذوك، شوف الزبل بحال داكشي ديال طونيكات وداكشي كنديرو في الخنشه باش نرميوه في الطرو. داكشي ديال البحر راه نرجعو للبحر، رملة رملة. حتى كيجيو الناس كيتصوروا، كيجيو الناس برانيين، فهمتيني، كيجيو عائلات. الرملة هي اللي نعمرو بها هذوك. بيبة الدراري د الحومه الصيف. وانا حاجة وحده اللي غادي نقول لكم اخوتي، الخدمة وتهلاو لي في الوالدين، اما الباقي غير روايات. Viva خاي السيمو. كي داير ها الديسكو ديال الطفل غرب الغرب الشتوى الاخرى. انا وليدي وايد تغرب لي. لا وحده طيب. تحية من هنا ها الدراري. وحده، ها وحده تاع حمزة. وانا اخوتي كنا كنصايدو باللويز يا خايا، المراغه المراغه اخوتي، ها كلشي، ها الشبكة. ما جابش الله اليوم، قلنا راه نسكسفو على فارونا، راه فارونا بحال الدار ديالنا، منا كناكلو الطريف د الخبز، منا كنجيبو المعيش لراسنا، وصليو على النبي اخوتي. اللهم صل عليك يا رسول الله. محمد اوعى دقيقة في عدل الله. زوزول هذيك تما بواحد رد داخل يا فيصل انت. السلام عليكم اخوان، الدراري اللي في اوروبا والدراري الحومه قديمة، تهلاو لنا في عاب واحد. ها هو عبد الواحد راه كتعرفوه كاملين وعاش معاكم تما. تحية خاصة للدراري اللي في الغربة كاملة، والله يسهل على الجميع والله يجيب التيسير. وفي خطر العربي الغازي راه هو كيعدلنا pauvre الطاجين، راه هو والله الا كيعدلنا ما ناكلو pauvre، راه هو العربي. تحية الليل وتا هو. هذيك نعمروش. شوف ها اجي شد عينك تاني، راه بحال كنشطب دارنا، ها بشوية اخاي، ها انا اكرم بنا خويا هذا العام. لا لا خنشه. هادشي راه باطل اخوتي، راه لله في سبيل الله العراقه، لله في سبيل الله، والله العظيم الاخوان. Abonnez abonnez، واخا ما كنعرفش في هادشي هذا ديروا abonnez. وانا الاخوان كنضربوا بجهة بجهة باذن الله، وربي اللي معاونا. اجي شوف هذا عقلت عليهم الفيديو الاخر، طاحت الشتا دارت له ميدان، حنا نوليو نكملوا عليهم هكا. واحد جاب العواد. كاين شي العواد بحال الطاجين. العواد قلنا لا فاخر لا والو، ها الكانون اخاي. لاصق انا. تراب يا المهم اخوتي صافي راه سالينا التشطاب كامل. دابا شنو بقى لنا هادو غادي نجمعوهم في الخناشي. يلاه اخوتي تبارك الله عليكم، دابا غادي نطلعو نكملوا على الطاجين ونمشي انا نضرب شي عومه ونرجع بحالي للدار. تبارك الله على خاي حمزة. يلا خاي. المهم اخوتي راه سالينا التشطاب، باقي لنا غير الجميع، نجمعوا الزبل ها بحال هذا هو. المهم اخوتي حنا راه سالينا، بقاو غير العرارم بحال هكا نجمعوهم. السي ياسين تحياتنا للغديره وتحياتي للشركة النظافة، شنو سميتها؟ شركة تكنيك. شركة تكنيك. المهم تحياتي للشركة وتحياتي لحمزة مول البيكالا، ها حمزة مول البيكالا. قطر احسن واحد مدينة الرئيس الاخ ديالنا. الله يرحم والديه. اللهم بارك. احنا مع حمزة كنا. المهم شوف خدام في حنا الشركة. متطوعين حنا متطوعين، خدام في الشركة. اسمعني، انا الحلم ديالي نخدمها نهار شركة ديال النظافه. وكنتمنى واحد والله النهار يجي واحد النهار يدوزو معايا، يخدم معايا الشركة غير نهار واحد. غنجي نهار واحد غنجي يجي يخدم معايا. غنجي نخدم اخي. حنا اليوم اخوتي جينا طوعنا مع حمزة وعندنا تجربه. شو دابا انت صافي علينا، باقي لنا هذيك البلاصة الفوق راني نكملوها ونشوف بحال. يلا خويا. كيف راه غادي طنطن بلاجا غادي الزبل فين؟ شوف الزبل اخويا مخشي، شوف. حنا ننظفوها من الزبل. راه هو ليها. قبيلتين هيا ترجعوا. هذا كامل حمزة عمر في خنشه وحده. اخبار لي الراي المغرب. هذا انا كنصورك عاسي الوداد.